السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده جايه اتكلم معاكم عن النحافه. في بنات كتيره قوي بتشتكي ان هي رفيعه ونفسها تتخن. عشان كده هقول لكم شويه اكلات تاكلوها هتساعدكم ان شاء الله يكون جسمكم حلو. يا ريت بس لو اول مره تشوفوا القناه ما تنسوش تعملوا اشتراك وتدوسوا على الجرس عشان كل فيديوهاتي الجديده توصل لكم، وكمان لايك وشير للفيديو. يلا نبتدي. اول حاجه هتعملوها تاكلوا حلاوه طحينيه معاها قشطه. هتجيبوهم وتحطوهم في ساندوتش يكون عيش فينو او عيش كايزر، وتشربوا معاهم كوبايه شاي بلبن. ده الصبح. اولا السعرات الحراريه بتاعتهم عاليه فهيساعدوا على زياده الوزن. طيب تاني حاجه الموز باللبن. الموز اصلا لوحده الموزايه الواحده فيها 100 كالوري، فالموز بيساعد جدا على زياده الوزن. عشان كده الناس اللي بتعمل دايت بيقولوا لها موزايه واحده بس. فهو الموز مع اللبن بيساعدوا في ان هم يزودوا الوزن. وكمان الناس اللي بتحب العسل ممكن تحليها بمعلقه عسل نحل، طبعا بيبقوا التلاتة مع بعض كويسين جدا، وجبه متكامله يعني. المغات ده كويس جدا. حتى الستات اللي لسه والده بيدوهم مغات علشان يديهم طاقه ويقدر ان هم يقوموا ويتحركوا. فالمغات ده كويس جدا وسعراته الحراريه عاليه قوي، فهيساعد على زياده الوزن. برضو المفتقة بتساعد جدا على زيادة الوزن لما تجيبيها في عيش وتحطيها وتاكليها. هي اصلا في ناس السوبر ماركتات الكبيرة بتبيعها على طول، بتبقى معلبة كده زي المربى، بدل ما تقعدوا تعملوها في البيت يعني. برضو زبدة الفول السوداني دي كويسة جدا. اولا فيها فيتامينات كتير قوي وكويسة ومفيدة قوي وبتدي طاقة. فلما تاخدوها مع موز يعني تجيبوا عيش يعني تفردوا فيه زبدة الفول السوداني وتهرسوا موزة وتحطوها جواه. بتبقى وجبة مفيدة قوي وبتساعد على زيادة الوزن. البطاطس كمان مليانة نشويات وسكريات، فمفيدة قوي قوي لزيادة الوزن. دول كده يعتبر كام أكلة هيساعدوا على زيادة الوزن. انتوا بتعملوها بتفضلوا تاكلوا الحاجات دي لحد ما تعزوا ان وزنكم وصل لوزن معين انتوا حاسين ان انتوا مبسوطين بيه ومرتاحين عليه. بتثبتوا بقى وبتبطلوا الاكل ده، وبتمشوا على اكلات تثبيت الوزن هبقول لكم عليها في فيديوهات بعد كده.